السلام عليكم، صحة رمضانكم ومرحبا بكم عندي. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح ندير لكم شريبه بيضة تمتم 5 5. شوف، عندي هنايا حبه تاع البصل رحيتها en purée، morceau تاع الدجاج. الدجاج نتوما واش عندكم، ديروا عنقوق، ديروا morceau، ديروا جناحتين، ديروا واش عندكم. عندي هنايا زوج مغارف تاع الزيت، مغرف تاع السمن. عندي هنايا التوابل، فلفل الكحل، شوية قرفه، شوية راس الحانوت، وشوية تاع الملح. نديرو هادوما نخلوهم يتقلاو مليح ونعاودو نولو لكم. عاود تقلى اللحم تاعنا، الدجاج تاعنا بالبصل الله مع التوابل. شوف شحال نزيد ندير له. عندي هنايا شوية تاع البطاطا، نص حبه، نص حبه تاع courgette، شوية تاع حميصه، وانا نحب ندير لها هنايا شوية تاع الجلبانه او تاع البيزي. هاي الخضرة تاعنا بدنا ندخلها طياب. دوكا نمرقوها بالماء سخون ونقصوا لها ونخلوها تكتك في غردها. هاي الشوربة تاعي بعد ما كملت غلات، طابت كاع الخضرة والدجاج. نرمي لها شوية vermicelle، à peu près واحد même pas نص كاس. هكذا نرميناها ال vermicelle او الفداوج كما يقولوا ناس العاصمة، واحد 5 دقائق هكاك ونطفو عليها. لا لا، بصح من قبل ما نطفو عليها نعقدوها. باش نعقدو الشريبه تاعنا، عندي هنايا un jaune d'œuf، ندير له شوية تاع المعدنوس ونعصر له هكذايا نص حبه تاع القارص، نديرو قطيره تاع المزهر. هذا هو السر نتاع ناس العاصمة، يديروا المزهر شريبه بيضة كما يقولوا هما، شريبه بيضة. دوك هكذا نرموها في الشوربة تاعنا ونحركوها ونطفوا عليها.